كيف بدك اياه؟ عن جد بعتقد يمكن قد ايه غير هذا ثلاث ايفالات تقريبا هيك شيء. يعني ما فينا مثلا انه اخر ايفالين خلص تحكمونا على ال prime وهيك وعلى نشفوا الافكار والاغاني عندنا ولا كبشت انا ولا خلص انا بدي انا اغاني ما في عندي بس كثير. يعني شو المطلوب؟ شو المطلوب؟ انه خلص انتم اختاروا على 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 ال prime، على الصفوف، على هيدا غنية يحفظوها الكل نزلوها احتمال بربكم يا زلمة نزلونا هيك شغلتين. نزلونا بقى غنية للكل نحفظها، هون وقتها ببين. مو كل حدا عم يغني عم يعني كله عم يضل يغني نفس الشيء. اخذنا الاقتراحات. شو يعني الفنان بغير look كل سنة، انا كل جمعه عم غير look. عملوا لنا شي غنية لوديع الصافي، نشفوا حتى اللوكات. okay نزلوها نحفظها كلنا. okay اقتراحات كلنا لوديع الصافي. بدي بس كيف character. خلص كملي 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 اسمع. خليني حدك يا حبيبي، رقصني هي رقصني هي رقصني دخلك يا حبيبي يا حبيبي، خليني حدك يا حبيبي، رقصني هي رقصني هي رقصني دخلك يا حبيبي. رقصني رقصني هي هي وغمرني وغمرني بيديك، رقصني رقصني هي هيك وغمرني وغمرني بيديك، خليني على المجدة ويطقوا يموتوا من القهر، خليني على المجدة ويطقوا يموتوا من القهر، نطروا نطروا نطروني لما رقصنا حسدوني، رقصني دخلك يا حد. من الاول زينة مش تمام؟ لا بس احنا مع الطاجور. رقصني ده. رقصني دخلك يا حبيبي، خليني حبك يا حبيبي، رقصني هاي رقصني هاي رقصني دخلك يا حبيبي، رقصني دخلك يا حبيبي، خليني حبك يا حبيبي، رقصني هاي رقصني هاي رقصني دخلك يا حبيبي. رقصني. رحمه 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 احسن دوري سوا. خليل مصطفى رايح، راح صوتي انا. ليش؟ ما سمعت الصراخ اللي تحت. كان شوي طلعت بال éval انت. انا شوية الماضي هيك كمان صرخت شوية الماضي. بس بيرجع يعني اليوم بكره ان شاء الله راجع. بس شو بدك تعيطوا هالقد؟ ليه بدك تعرضوا حالكم ليروح صوتكم يعني؟ عشت الدور زاد عن كلنا بنسمع الحمد لله. عشت الدور، صبقت في الباب عشت الدور راح صوتي عادي عشان اتقمص الشخصية. بنغني احنا الشباب الحين ان شاء الله. ايه كلكم اكيد. رقصني دخلك يا حبيبي، خليني حدك يا حبيبي، رقصني هي رقصني هي رقصني يا حبيبي، رقصني دخلك يا حبيبي، خليني حدك يا حبيبي، رقصني هيك رقصني هيك رقصني هيك يا حبيبي. عرفت انزل صح. الحمد لله. السلام عليك يا حبيبي. رقصني رقصني هيك واغمرني واغمرني بيدك، رقصني رقصني هيك هيك واغمرني واغمرني بيدك، وخليني على قلبك ده ويطق ويموت من خليني على قلبك ده ويطق ويموت من القهر. نطروا نطروا نطروني ولما رقصنا حسدوني، رقصني دخلك. جود، وين بقية البنات؟ عم يلبسوا. بعيط لهم؟ يلا قوم. ايه عيطي لهم please، لا تشكي فيي. وين السي دي؟ طاهرة وين السي دي؟ الموجود السي دي الموجود من الاغاني. محمد. okay محمد بدي لا متأكد بس بدقيقتين عيط لهم كلهم يفوتوا لهون. بدي اسمعني، كنت عم غني هلا عند استاذ خليل. طب وين كنت؟ من بعدك حياتي ما عندي حدا.